السلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين؟ اموركم مزيان؟ صحة لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه. المهم اختي، الكماله ديال الفيديو اللي سبق اللي قلت لكم كنصايبوا شي حاجه، الفيديو الماجي غادي تشوفوها. المهم بالنسبة لهذا النهار قلنا ضروري خاصنا في هاد السفيره اختي نصايبوا السطيله ديال الدجاج. كنا déjà مشهينها، ولادي كيحماقوا عليها. المهم حنا كاملين كنحماقوا على البسطيله ديال الدجاج. فهاد النهار قررنا اننا نصايبوها، واخا صايبناها زعما نهار قبل، صايباتها ماما وطيباتها وقاداتها صافي، وبقى كلشي واجد. الصباح غير فقنا، فطرنا، جمعنا هكا شوية الدنيا وجينا باش هكا نمونطيوها ونديروها طيب في الفران. حيت راكم عارفين ما عارفينش الفران زعما شحال غياخد ديال الوقت، واش غيطيبها مزيان ولا لا. درناها الصراحة البنات والله درناها غير شنو نقول لكم، صحة، غير درناها باش ما عرفناش كيفاش غتجي. الصراحة جات واعرة، لانه ما تيكونش عندك ماشي بحال دارك، تيكون عندك بزاف كلشي تيكون عندك، عارفه الفران شنو فيه، عارفه كيفاش طيبي، عارفه فين غطيبي. عرفتوا هاد الطياب ديال البسطيله راه طاب في شحال من حاجة، لانه كاين ديك ما عندك شي بحال دابا كوكوط كبيرة ما كايناش، اولا شي حاجة اللي غطيبي فيها دجاج كبيرة ما كايناش. المهم ماما تقاتلات مع هاد البسطيله حتى وجداتها، ولكن الله يعطيها الصحة جات كتحمق. المهم هنا كنا خدينا ورقة ديال الفيلو. بالنسبة لهاد الورقة ديال الفيلو جبناها معانا زعما من مرجان، ما كايناش ما كتباعش هنايا وصافي. وجلسنا هنايا باش نمونطيو هكا البسطيله ديالنا. صراحة هاد الكمية اللي درنا دارت لينا جوج بساطل، دارت لينا هادي لانه ما عندناش البنات الصينية دايرة ديال البسطيله، درنا اللاطه ديال الفران جات مربعه، والثانية درناها في واحد ال moule اخر دايرة. المهم نتوما غتشوفوا معايا كلشي في الفيديو. صافي هنايا جلسنا واخا هاد الورقة ديال الفيلو البنات كتجي خطيرة في البسطيله، كتجي واعرة، عرفتوا كتجي خفيفة خفيفة وما كتحسيش بها نهائيا. كتحسي براسك ما كتاكليش في الورقة وكتجي مقرمشه. كنصحكم صراحة ديروا بها البسطيله حيت كتجي زوينة، واخا ما تخافوش منها زعما، واخا خص بالكم كتقطع، واخا ما غاديكمش زوينة في المنظر ديك الساعة، ولكن راه ملي كطيب راه بحال كتسوده، فهمتوا؟ يعني بحال كيف ما درتوا ليها كتبقى ما كتحل ما حتى شي حاجة. ايوا صافي اختي هذا ما كان. المهم ما تنساوش اختي تهبطوا ديروا لايكاتكم وكومونتيراتكم، ماشي كيف ما غنقول، ما تنساونيش اختي من الكومونتيرات ومن اللايكات والحب ديالكم اللي يخطيكم عليا. وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم وعلى اي حاجة زوينة كتخليو ليا في الفيديوهات السابقة. عجبكم الفيديو ديال، انا عارفاكم كيعجبكم فيديوهات ديال السفر، فداك الشيء علاش ما كنمشيش بلاصة ما كنبغيش نفلت حتى شي حاجة، كنبغي نبارطاجي معكم كلشي. واخا ما كنهضرش معكم البنات face caméra غير سمحوا لي، ولكن راه كيف قلت لكم انا تلقاش الوقت باش نبقى نهضر معاكم face ملي تنكون مسافرة، تنبغي ناخذ شوية الوقت لراسي لولادي لدارنا، فهمتوا؟ يعني كنقول لهم ما نصور لقطات لقطات ولا بلاش، حتى في المونتاج ندير off هكا نقدر نشرح لكم كلشي. واخا حتى انا راه صعيبة عليا في المونتاج، كنبقى نخمم في الفيديو، كنبقى خصني نهضر، خصني نشرح، خصني ندير بزاف ديال الحوايج، ماشي بحال الفيديو اللي تكون مصور وهو فيه الهضرة زعما déjà مصوره الهضرة، راه هذاك ما كان زعما ما كياخذش ليا حتى 5 دقائق ديال الوقت ديال المونتاج. ايوا صافي. المهم كيف قلت لكم الغزالات، شوف انا راه التبرقيق كنقادو في البسطيله والتبرقيق، حيت جينا في ال rez-de-chaussée زعما كلشي كيبان لك اللي غادي واللي جاي. وصراحة جو واعر رائع الغزالات ديالي. سمحوا لي بزاف تعطلت عليكم بزاف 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 باش نحط لكم هذا الفيديو، ولكن راه كيف قلت لكم ما كنتش مساليه. من هنا من جري من هنا جري من هنا حتى كتلقاي راسك الوقت داز، الوقت ما بقيناش كنحسوا به كيفاش كيدوز. عرفتوا البنات الشهر وحق الله حتى ولا كيدوز بحال السيمانة. دابا انا باش زعما باش داز العيد وباش هذا راه شهر الزيادة، عرفتوا كما ملي دخلت اليوتيوب ستوديو عندي في قناتي، عرفتي كنلقى اخر فيديو حطيته دابا تقريبا شهر. والله البنات حتى تصدمت، قلت ما يمكنش ما يمكنش يكون شهر ما حطيتش شي فيديو. عرفتوا بالزربه كيدوز الوقت، ما عرفتش اختي قرب الساعة هادشي. ايوا اختي قولوا لي نتوما تبحرتوا؟ مازال صراحة انا البحر مازال ما تبحرتش. راكم شفتوا هنايا غير ال piscine، البحر ديال هنا البلاصة ما عجبنيش، ما قديتش نعوم فيه. وان شاء الله قريب انني نمشي نتبحر شوية، نبدلو شوية عاوتاني، نبدلو عاوتاني شوية الروتين. الصيف كتحتاجي تخرجي فيه، كتحتاجي تبدلي فيه الجو، كتحتاجي تسافري، كتحتاجي تدوري، كتحتاجي تشري الجديد. المهم كتحتاج الصيف كيبغي شوية هكا تبدلي فيه الجو، ماشي بحال البرد، سوا خرجتي سوا ما خرجتيش سوا سافرتي عندك عادي، كتبقاي زعما مكمشه في الدار في المانطا وهانيه. الصيف اختي لا، كتبقاي تشوفي الناس خارجين حتى كتشهاي وغاديه بحال هكا. المهم انا هنا ماشي كنشهيكم، غير كنبارطاجي معكم زعما هذاك الشيء اللي كندير. زعما في اليوميات ديالي وصافي. المهم اختي، شوفوا الجو اختي، انا صابح النهار، صابح الحال سخون، عرفتوا vraiment la piscine عمر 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 ديال بصح. انا ما خرجتش عمت في هذا الصباح، قلت حتى نتغدى ونعقل على اختي الغدا فين غادي، وديك الساعة نخرج نعوم. عرفتوا البنات، هذا النهار بقيت كنعوم كنعوم حتى طلعت عزية. انا دغيا كتشد فيا الشمس، كنقول لكم دائما. المهم انا كنقول ماما زيدي زيدي السكر glacé معايا، ما كتبغيش دير الحلاوة بزاف، ولكن انا كنحماق على زعما هكا البسطيله تكون حلوه. صافي، درنا اختي بسطيله ودرنا اللحم بالبرقوق، اللحم بالفريت، اللحم ديال الغلمي. mais انا الغلمي ديال العام البنات راه ما كليتوش والو، واش جا فمي ما قدرتش عليه، صافي ما بقيتش كنقد ناكل اللحم ديال الحولي. هكا زوقنا وصافي. من بعد كيف قلت لكم البنات تغدينا وخرجت انا، مشيت la piscine انا والدراري. ماما صراحة كتبقى غير جالسة هكا غير في la terrasse، ما كتبغيش تهبط la piscine، ما كتعوم ما حتى شي حاجه. وفي نفس الوقت الشمس ما عندها ما تلاش، غتشد فيها اختي الشمس شوية ما غتعومش، اللهم تقطل علينا غير من تما هي وبابا. وصافي، هذا ما كان. المهم خليكم مع الفيديو، ما تنساوش اختي تهبطي دابا دابا دابا، يلا دابا الا كنتي كتسمعيني هبطي قولي انا سمعتك، وديري لي قليب ولا commentaire ولا اي حاجة زوينه، لا يخطيكم عليا. خليكم معايا غزالات حتى الاخر ديال الفيديو. وهاي البسطيله ديالنا وجدات، حطيناها غير في هذا البلاطو هكا مقلوب. كيف قلت لكم البنات، البسطيله في التخيام هي هادي، تقدري تحطي في اي حاجه، تقدري طيبي في اي حاجه، ما كاينش الغرام ديال المشكل، حيت ما عندكش كيفاش غديري، ماشي بحال في دارك عارفه شنو المعينات اللي عندك، عارفه كيفاش تديري. هنا اختي لقينا هذا البلاطو الوحيد هو اللي غيهز لينا، ما بغيناش نخليوها في اللاطه وصافي. قطعتها هنايا، صراحة جات ما شهيتكم البنات. عرفتوا دابا انا كنمونطي في هذا الفيديو والله العظيم ما كرهت هذاك الطريف هذا اللي وريتكم، ما كرهتوش دابا ناكلو، ولكن نعاودوها ان شاء الله مرة اخرى. صافي هذا ما كان. صافي كيف قلت لكم الغزالات، بالنسبة للغديوه مع هذا المنظر الزوين وهاد الجليسه راه يا سلام يا سلام، صراحة كتبدلي النفسية، كترتاحي، كتبدلي كلشي، كتنساي الدنيا وما فيها، حتى كترجعي ثاني لدارك والروتين ديالك، عاد كتفيقي، عاد كتصحصحي، كتقولي انايا فين كنت. هنا من بعد ما استغدينا كيف قلت لكم خرجت. بالنسبة اليوم درت هاد الطربوش ديالي، حيت المرة اللي فاتت ما درتوش، عرفتوا الشمس كلات ليا وجهي كلات ليا وجهي. صافي قلت ضروري خصني نديرو نعوم به، باش هكا تشد فيا الشمس بزاف. ماشي قضية انا ماشي على ال bronzage البنات، الشمس كترجع بالنمش للوجه، تصبغات صعيبة صعيبة باش هكا تجلسي تحطي وجهك في الشمس، واخا كديري l'écran، واخا كديري الحماية زعما من الشمس، ماشي بحال تدرقي حتى ما تبقيش مقابله نيشان معاها. كنصحكم بهاد القضية البنات، وجهكم بالاخص وجهكم درقوه، لانه راه كيوليو دوك les points noirs، هذوك les rougeurs في الوجه، كيوليو التصبغات هكا، كيوليو وجهك فيه دوك بحال شنو نقول لكم، بحال نقيطات، بحال النميشات، داكشي راه غير من الشمس، راه ما حتى شي. شوفوا هنا امير كيتبرونزا، عرفتوا ولا يا اختي عزوه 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 ولا. صافي هنا سرحنا الفوطات ديالنا. المهم الحاجة الوحيدة اللي ما كايناش في هاد اولا بلانكا هي les relax وال parasol، ما كاينينش، كتجيبي شي حاجة ديالتك. واخا هكاك البنات، الوقيته اللي كنت فيها انا في اولا بلانكا كان كيف قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل بارد الحال، زعما ما تحتاجيش زعما ترقي من الشمس، خاصك غير تجلسي فيها باش هكا، خصوصا لعمتي باش هكا تسخني من هذاك البرد اختي، حيت كاين الريح في صدر حال بزاف بزاف بزاف. ما عرفتش هاد العام علاش واقع هكا، déjà ماشية ليه ولكن ما كانش بحال ناخذ اختي شوية ديال ال vitamine D. المهم البنات اللي كيسولوني، عارف شحال ديال البنات كيسولوني في الانستغرام وحتى هنايا في الفيديو اللي حطيت لكم اخر مره. ما عرفت الصراحة هذا الفيديو ملي غنحطو شنو الفيديوهات اللي غيكونوا محطوطين، حيت كنحاول ال maximum انني نستافد من هذا الجو اللي انا فيه، حيت ما المونتاج كيدير وقت بزاف راكم عارفين، فداك الشيء علاش ما كنديرش لكم المونتاج في الوقت. المهم سيدي رحال ولا بلانكا راه حطيتها لكم في الفيديو، اول فيديو حطيت لكم هنايا. وحاجه اخرى البنات اللي كيسولوني على البوركيني، كتسولوني عرفتي العام اللي فات سولتوني عليه بزاف، وهذا العام صراحة ما لقيت شي حاجة ما احسن باش نبدل. كاين زعما des burkinis خارجين زوينين، ولكن هذاك ال style اللي كنبغي انا ما لقيتوش بحال هكا، يعني كيكون من جهة الكرش تيكون واسع، كتدخلي الماء كتخرجي ما كيلصقش عليك نهائيا. فهذا كنت خديتو مع تويستانا العام اللي فات البنات، وحتى هذا العام راه جايبهم. وصافي هنايا اختي من بعد ما سالينا طلعنا دوشنا كلينا درنا هكا ال goûter ولبسنا حوايجنا وخرجنا. شوفوا هنا كنشوف جاوني ميساجات هكا وانا كنصور لكم، كنقاد اختي في الحالة. وحاجه اخرى عجبكم شعري bouclé بزاف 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 بزاف، صراحة حتى انا عجبني ودرت شوية هكا ديال التغيير. وصافي من بعد هنايا خرجنا، خرج انا وخرجنا كلنا. هذا النهار كان ماتش، ما عرفتش شكون كان لاعب، والله ما عقلت شكون كان لاعب، كانت vraiment الدنيا عامرة، وديك الكافي اللي كاينه تما حتى هي كانت عامرة. فراجلي انا وراجلي مشينا حدا البحر، وماما وبابا مشاو لهذا، مشاو للقهوة جلسوا فيها لانه بابا بغى يتفرج، وماما ما بغاش تمشي حدا البحر، قالت لك كاين الريح وهذا غادي غير غادي يصدق ضاربني البرد، حيت هي دغيا حساسة بالزربه اختي كيعطيها البرد. شوفوا انا هازه معايا الجاكيطه ديالي، ولكن صراحة هذا النهار ما لبستهاش لانه ما كانش داك الجو اللي على بالكم، زعما ما كانش في العشية. شوفوا الناس انا طالعين من البحر كانوا كيعوموا، عرفتوا راه ما صورتش لكم قبل، كان البحر عامر عامر بزاف، الناس كانوا كيعوموا. وكان اختي كيف قلت لكم ما عجبنيش صراحة، ما نقيش البحر هنا حتى الرملة ديالو ما زويناش. صافي جلسنا هنا طلقنا الموسيقى وجلسنا اختي الفوق في الجبل، هو داير بحال بالشكل ديال الجبل، ولتحت البحر. جلسنا تمايا تكونسونطرينا، جلسنا شوية تا ظلام الحال، وعاد رجعنا دخلنا هكا هبطنا، ماشي هبطنا، دخلنا لل résidence، لانه حنا déjà ما هبطناش للبحر. وصافي كنستمتعوا اختي بالغروب، صراحة الجو رائع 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 بزاف. هنايا ال resto كانت عامرة كيف قلت لكم. شوفوا اميره دار الصحابة اختي، صافي مابقيتش كنعرفوا هنايا في ال résidence. هنا مازال راه خوات لانه صافي سالا الماتش وصافي غادي بحالنا للدار. وهنا اختي الصباح اخر نهار عندي في هاد ال résidence، فقنا الصباح الدراري مشاو عاموا شوية، واختي جمعنا حوايجنا صافي وتحركنا مشينا رجعنا بحالنا لكازا. هنا الوقيته اللي حنا كنا خارجين la résidence عاد بدات كتعمر بزاف، لانه كيف قلت لكم جات مع العيد ومع العطلة وهذا، فبنادم دابا يلاه بدا كتعمر الدنيا. احسن حاجة الوقيته اللي مشينا حنا كان شوية الدنيا هكا مرخوفه، كتعومي على راحتك، كتخرجي على راحتك، ما كتلقيش داك الزحام بزاف بزاف. وصافي هنايا مشينا كيف قلت لكم البنات، طلعنا المريصه ديال سيدي رحال، تغدينا فيها، دوزنا فيها وقيته زوينة، نشاط اختي البحر. شوفوا البلايص الشعبية والله ما كاين بحالهم، واخا ما عرفت فين كتمشي كدوري حتى كتعيي وكترجعي لهاد البلايص هادو اللي كيكونوا شعبيين، كتحسي براسك مرتاحة اكثر اكثر اكثر. صافي كيف قلت لكم هنايا مشينا شدينا الطريق مشينا للمريصه، واخا قلبنا عليها في اللون ما عرفناهاش فين جات، لانه déjà كنا مشينا لواحد الوحدة اخرى وما لقيناهاش هي هذه. فقلت لهم والو انا غنمشي لهذيك المريصه اللي كنشوف البنات كيمشيو ليها، خصني نمشي ليها، هي اللي زعما معروفة فيها الحوت يعني زوين وحتى الاجواء فيها زوينة. هي ماشي زعما ها نتوما شوفوا شعبية، بلاصة زوينة زوينة بزاف، كتاخدي الحوت اللي بغيتي وكيصاوبوه لك. عرفتوا البنات فرمشه العين، عرفتي شنو كتجلسي كيجيبوا لك كلشي سخون، كلشي طايب مقلي مشوي كيف ما بغيتي، الزعلو كلشي عندهم. انا نوريكم صورت لكم شي شوية. انا هاد راه بالنسبة للبنات اللي عمرهم جاو هنايا وعمرهم شافوا هاد المريصه زعما هادي. اما بالنسبة للناس اللي عارفين راني اختي ما هضراش معاكم، هضر مع البنات اللي كيبغيو هكا يكتشفوا في الفيديوهات وكيعرفوا البلايص بحالي. حتى انا ملي كنشوف شي بلاصة هكا عمري مشيت ليها كنبغي نعرف معلومات اكثر، فهمتوا؟ كنبغي نعرف اكثر على البلاصة باش مني نمشي ليها ما نكونش عندي بزاف ديال التساؤلات. شوفوا هنايا هادو الشلايد المقبلات كلشي كاين، اي حاجة اختي حليتي عليها فمك كاينه. منوضه هادشي كامل، منوضه هادشي كلها. دايزاها علمون عيونها ولا تنتظر عيونها وراح تزين عيونها. وهنا البنات كيف قلت لكم، مع كتجلسي مع كيجيبوا لك الماكلة سخونه، زعلوك، شلايض، الفريت، الدنجال المقلي، الفلفله مقليه، اللي بغيتي. هنا خدينا ال crevettes، calamar، sole، سردين، شوية ديال السردين والسردين مقلي، وهذاك المقبلات كيف ما كتشوفوا معايا. ما شهيتكم البنات، اللي كتوحم تسمح ليا، لان اختي هذا الشيء راه ملي كيكون واحد ماشي في زعما تيكون غير في الدار وكيتفرج راه كيتشهى صراحه، راه حتى انا كتوقع ليا. mais انا هضره مع المحمات اختي، سمحوا لي الا شهيتكم. وصافي اختي، من هنايا مشينا تحركنا للدار. هذا النهار كان vraiment الجو فيه واحد الصهد، ما نعاودش لكم كيفاش داير. ما وصلنا حتى غفر لينا الله في الدون، بعثوا لك la clim خدامه وكتحسي بالجو سخون. صافي تغدينا اختي ومشينا تحركنا للدار، لانه ما قدرناش نمشيو حتى للدار عاد نتغداو، غادي déjà نتعطلوا. راكم عارفين ملي كتخرجوا هكا ماشي بلاصة كتكونوا فيها كارين فيها، راه خصكم ل 12 تخرجوا. يلا هي ديك جبناها مع الغدا نيشان ومشينا للدار. فكنتمنى الفلوغات ديال هاد الايام هادشي يكونوا عجبوكم. ما تنساوش تخليو ليا بزاف ديال اللايكات، وجاي ان شاء الله فيديو جداد. كنحماق عليكم، تهلاو ليا في راسكم، سلامه.